أعزائي المشاهدين، أهلا بكم. طبتم وطابت أيامكم، يا رب أيامكم كلها تكون سعادة وخير. النهاردة حلقة جديدة من جوه الصيدلية هنتكلم فيها عن مصطلحين مختلفين، هو مصطلح القذف الارتجاعي والنشوة الجنسية الجافة. الموضوع النهاردة غريب وملخبط كده، ويمكن أنا شخصيا كنت أول مرة أسمع بيه من قريب جدا. يمكن أثرني فضول لما شفت تعليق من التعليقات وبدأت أبحث عليه ولقيت الموضوع ده، فقلت خلينا نتكلم عنه في فيديو صغير كده. خلينا نقول إن في الإنسان الطبيعي لما بيوصل للذروة الجنسية أو النشوة بيحصل إنزال السائل المنوي، لكن الغريب هنا إن اللي بيحصل للشخص لما بيوصل للنشوة الجنسية مفيش إنزال، مفيش سائل منوي أصلا بينزل، وده بيطلق عليه أصلا مصطلح النشوة الجنسية الجافة. لو عايز تعرف الباقي فأنا عمرو أبو بكر، ودي جوه الصيدلية، ولو تحبوا يلا بينا نبدأ. طيب، زي ما قلنا لكم قبل كده ان السائل المنوي بيتكون من حيوانات منويه بتكون جايه من الخصيه زائد افرازات مكمله اللي هي بتحتوي على سكر وانزيمات وشويه ميه. يمكن اتكلمنا في موضوع فيديو كامل واتكلمنا عنه، ممكن تشوفوا الفيديو من فوق هنا، ممكن تشوفوه هتلاقوه في اخر الحلقه وموجود تحت. الحجم قد ايه اللي بيفرز؟ الحجم تقريبا من 2 ل 5 مللي جرام في القذفه الواحده، لكن لما بيحصل جماع او استمناء اكثر من مره ورا بعض اللي بيحصل ايه؟ ان الانسان بيوصل للنشوه الجنسيه بس من غير انزال، او بيحصل انزال لحاجه بسيطه تكاد لا ترى. هل الموضوع ده حاله مرضيه؟ اقول لحضرتك لا، الموضوع ده مش حاله مرضيه، ده حاجه عاديه. اللي بيحصل ايه؟ اللي بيحصل ان المخزون بتاعك اصلا بيخلص، فانت الطبيعي بعد ما بتريح وتاكل كويس بعدها بكام ساعه بيرجع الموضوع طبيعي. لكن مش دي الحاله اللي احنا بنتكلم عنها النهارده. احنا بنتكلم عنه النهارده ان في النشوه الجنسيه الجافه مش بيكون اصلا في انزال لاي حاجه في الطبيعي، يعني ممكن نقول من اول مره ما بيكونش فيه حاجه. خليني اقول لك ان انت لو جالك الموضوع ده، لو حصل قدامك الموضوع ده، فانت لازم تفكر في احتمالين. ايه هما؟ الاحتمال الاول ان يبقى الحمد لله في سائل منوي بيفرز عندك عند النشوه، لكن سبحان الله بسبب مشاكل هنتكلم عنها ان هو بدل ما بيطلع من القضيب بيروح رايح على فين؟ على المثانه. ليه؟ لان المثانه، عنق المثانه ما بيقفلش اثناء القذف، فبالتالي بيروح رايح على المثانه بدل ما يروح رايح على القضيب. وده ليه مصطلح تاني اللي هو مصطلح اسمه القذف الارتجاعي. يا اما بيكون نتيجه ان في مشكله في البروستاتا، ان عضلات البروستاتا نفسها اللي هي مسؤوله عن القذف فيها مشكله بسبب ان حصل جراحه حصلت فيها، او ان المثانه نفسها ما بتقفلش فيها مشكله. وفي ناس احيانا اللي بتاخد دواء زي التاموسيلين اللي هو الالفا ادرينو ريسبتور بلوكر، لان هو الموضوع ده كتير جدا بيحصل معاهم. بنشوف الموضوع ده ازاي؟ ان هو اثناء القذف بيكون حاجه قليله جدا او مفيش، ولو الشخص عمل حمام بعدها البول هيكون مليان سائل منوي وشكل البول هيكون معكر. ده كان الاحتمال اللي انا بقول عليه الاحتمال الكويس. انما في احتمال تاني، وهو ان للاسف اصلا مفيش سائل منوي بيفرز، ان الخصيه نفسها مش بتنتج سائل منوي، او ان حصل استئصال مثلا للبروستاتا او عملت عمليه في البروستاتا، العمليه دي اثرت على الافرازات اللي بتفرزها الغدد عشان يطلع سائل منوي، او ان القناه اللي بتوصل الموضوع ده فيها انسداد، او ان لا قدر الله حصلت حادثه معينه او حصلت جراحه معينه اثرت على اعصاب الحوض. فلما بتاثر على اعصاب الحوض ده بيتحكم في كل الاعصاب اللي بتشملها الاعصاب اللي بتتحكم في انقباض العضلات اللي بتؤدي الى القذف، وبالتالي مش هيكون هنا في اي حاجه. الدكتور علشان يشخص ويعالج المرض ده لازم يعرف هو نشوه جافه ولا هو قذف ارتجاعي. من خلال ايه؟ اول حاجه بيعملها ان هو يشوف تحليل البول، لو لقي ان في حيوانات منويه فده هيكون قذف ارتجاعي، ويشوف ايه سببها، وعلى هذا الاساس هيبدا يدي العلاج. هل في حاجه معينه ممكن انصحكم بيها واقول لكم عليها؟ للاسف انا الحلقه دي عاملها للتوعيه اكتر ما هي لان انا ادي فيها روشته. مفيش حاجه معينه اقدر اقول لك عليها للعلاج، لان في اسباب كتير جدا وكلها متداخله، وكل سبب ليه طريقه علاج مختلفه. يمكن ان شاء الله بعدين يمكن نبقى نتكلم فيها ونعمل عنها حلقات بالتفصيل. ممكن الناس المهتمه بالموضوع ده ممكن تشوفوا حلقات اللي جايه كمان شويه عن الصحه الجنسيه، بتتكلم عن السائل المنوي، بتتكلم على التهاب البروستاتا، وبتتكلم على دوالي الخصيه، وبتتكلم عن كل الحاجات دي بحيث انها تفيدكم بشكل اكبر وتوسع من مدارككم او ثقافتكم بالنسبه للموضوع ده، تاخدوا الموضوع من مصدر موثوق الى حد ما. دمتم في صحه، دمتم في نعمه، دمتم في فضل من الله. اشوفكم على خير في حلقه جايه من جوه الصيدليه. كان معاكم عمرو ابو بكر. باي باي.